بسم الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي طبخ دبير ام سيدو. اليوم غادي نحضر معاكم معسله لرمضانكم ولا ايامكم العادية. بقوة البنه اللي فيها غادي تعاودوها هشيشه، تحسبوا روحكم انكم دايرين فيها الكوكاو والحشوه، وانما هي غير بشوية تاع السميد وشوية تاع الفارينه. نبداو الوصفة على بركة الله. عندي كاس تاع الفارينه، نص كاس تاع السميده، هذه كاع رقيقه كاع كيما راكم تلاحظوا البنات. نزيد المغرفه الصغيرة تاع القرفه، هي اللي غادي تزيدها بنه. الرشه تاع الملح، وراني نخلط في النواشف تاوعي. وزدت ملعقة صغيرة تاع الفرفاره، خلطتهم غاية. زدت هنا 3 المغرفات تاع الزيت، 3 ملاعق تاع الزيت، ونبسس هذيك الفارينه وهذيك السميد تاعي، نبسسهم غاية كما راكم تشوفوا. ونجيب نص كاس تاع الماء، راني دايرة فيه هنا شوية تاع الزعفران، واللي ما يحبش الزعفران ما ديريش هكا، وتقعدي تخلطي في هذوك النواشف تاوعك حتى تحصلي على خليط يكون طري وقادر داك النص ديريه كاع، قادر تخلي منه. انا بقى لي واحد شوية برك. هنا بعد ما لميت العجينة تاعي كما راكم تلاحظوا البنات، ما الا قاصحة ولا جارية، درتها في sachet وخليتها ريحه حد 10 دقائق. شكلها كويرات، وصفه لذيذة البنات، اعتمدوها في رمضان تاعكم، خفيفة وسهلة وما تاخذش منك الوقت بزاف. ديروها وفرحوا بها رواحكم وليداتكم والازواجكم ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا البنات، نقول لكم ديروا لي j'aime واشتراك للقناة اللي تعم الفائدة. هنا راني جبت هذا ال moule تاعي، هنا هذا نخدم به الشيكولا تاع الكاطو، وانتيا تقدري ديري اي moule اللي عندك، غير بالحبه وتقعدي هكا تزايري عليها، رقيها شوية ولويها كيما راكي تشوفي، كيما كي تلاحظي، وزيري عليها بصباعتيك مليح باش ما تنتحلكش، ولا ديريها غير شوية تاع الماء ثما كاينه غير بصباعتيك ووقف ليها مع التالي كما كنتم تلاحظوا البنات هكا، ولويها. وفي الاخير كاع تما كاينه تقدري تمسحيها غير بيديك تاع الماء ولا غير بيديك وتزيري عليها بصباعتيك. ونكمل الكمية كامل. اللي اشتركوا في قناتي نقول لكم مرحبا بكم عندي، مزيد من الوصفات، واللي مازال ما اشتركش نقول لكم اشتركوا. هكا البنات عبزوا عليها مليح، زيروا غاية هكا باش ما تحلكمش. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحتكم. هذا مكان هكا البنات، راني نعاودكم فيها باش تشوفوها غاية، والله غير ساهله وبنينه بنينه بالبزاف. هاني طلعت لنا شوية الصورة، اذا حبيتي حبيبات بزاف تقدري تضاعفي المقادير تاعك تاع على حساب العائلة تاعك. ها هكا البنات، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي، ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها وتردوا لي بالخبر، نتوما تفرحوا وانا نفرح ان شاء الله يا ربي. كما كنتم تشوفوا البنات راني نعاود نكرر فيها باش تشوفوها غاية كما راكم تلاحظوا هكا. نكمل كاع الحبات تاعي حتى نكملهم. هنا راني كملتهم كاع كما راكم تشوفوا هكا. نجيب الطاوه تاعي نديرها على النار، ندير فيها الزيت نتاعي قد ما بغيتش ندير المقله، بغيت هذا الطاوه باش يعوموا يدخلوا كاع فيها ويطيبوا لي غاية. هنا بعد ما حمالي الزيت تاعي ولا سخن غاية، نقصي للنار البنات باش ما تنحرقلكمش من برا والداخل تقعد معجنه. نقصوا لها شوية، ماشي تنقصوا بزاف بصح شوية فوق المتوسط. وندير الحبات تاوعي هكا يتقلاو. ولكم ديروا j'aime واشتراك البنات لمزيد من الوصفات ولتعم الفائدة ان شاء الله. ديروها في ديوركم، رمضان ان شاء الله راه جاي، يدخل علينا بالصحة والستر ان شاء الله يا ربي. نطيبوا شوية ونتفكروا العبادة تاعنا شوية ثاني، ماشي غير طياب. رمضان فيه العبادة صلاتنا والعبادة تكون شوية فيها شوية خشوع. هكا البنات عسوها، قعدوا غير تقلبوا فيها هكا بين ما تحمر لكم، غادي تحمر لكم بالخوف، ما غاديش تاخذ طيب بزاف. راني موجده الحسيله تاعي اللي مطيبتها في المنزل، وراني درت لكم الوصفة نتاعها. حسيله مليحة كاع. هكا البنات راني غطست فيها في الحسل ونكمل هذوك الحبيبات نتاوعي. هنايا بعد ما درتها كاع في الحسيله تاعي نقطرها نديرها في كسكاس. هكا البنات وصفة رائعة تستحق التجربة. هكا ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. كلكم شهيدكم في الجنة، ومع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير.